السلام عليكم شباب. دابا غادي نحاولوا نشوفوا درس جديد هو قوانين نيوتن للغة نيوتن. وهذا الدرس غنحاول نقسمه الى فقرات. نبداو بالفقرة الاولى اللي هي مهمة كتذكير. نشوف واش هي نسبيات الحركة. اذا الحركة تتعلق بجسم اخر يتم اختياره ويسمى الجسم المرجعي. يعني تكون مثال، مثلا عندنا حافلة، هي هذه الحافلة فيها شخصين A و B وبينهما مسافة اللي هي متر لتفادي تفشي هذا الوباء اللي هو كورونا كوفيد 19. إذا بينهم المسافة 1 متر. إذا هنا الحافلة غادا في هذا المنحى اللي هو المنحى الموجب للحركة. إذا الحافلة غادا لهذه الجهة، ولدينا هنا شجرة. إذا هذه هي الشجرة، فهي عندي فورمة بالجسم غير قابل للتشويه فيكس مرتبط بهذا المعلم اللي هو المعلم الأرضي. واضح؟ إذا يمكننا أن نقول أن الشخص أ في حركة، ولكن بالنسبة لماذا؟ بالنسبة للشجرة. وأن أ في سكون بالنسبة للشخص ب. إذا أ في حركة بالنسبة للشجرة، ولكن أ في سكون بالنسبة للشخص اللي هو ب اللي حداه. واضح؟ إذا دائما باش نقولوا أن جسم في حركة أم في سكون يجب اختيار الجسم المرجعي. واضح؟ إذا تتم لهذا الدرس غادي نشوفوا فيه معلم ديكارتي اللي هو R O I J K، بحيث هاد O هي اللي هي أصل المعلم اللي هو نقطة تلاقي هاد لي زاكس، هاد المحاور. عندي هنايا I، عندي هنايا K، عندي هنايا J. فهادو كيتسموا المتجهات الأحادية، فيكتور أونيتير اي جي كا. وهنا عندنا واحد السوليد، واحد الجسم، مثلا شي جسم كاس. هاد الجسم هذا ما غاديش ندرسوه كامل، بحيث غندرس فيه مثلا عندنا واحد السوليد هو غناخد فيه واحد النقطة اللي كتسمى جي. شنو هي جي؟ هي مركز القصور او مركز ثقل هذا الجسم، كتسمى سونتر دينيرسي ولا سونتر دو ماس، ou bien centre de gravité. وهنا غادي ندير واحد الفيكتور، هي فيكتور دو بوزيسيون، متجهات الموضع. اذا هاد المتجهات الموضع هادي كنسميها او جي. اذا هادي هي فيكتور دو بوزيسيون او جي. واضح؟ هاد الفيكتور دو بوزيسيون او هاد البوين جي عفوا عندها لي كوردوني تاعها هما هادو، عندها زد، عندها اكس، عندها اكس، هي اكس عفوا، وعندها إيكغيك. إذا هادو هما لي كوردوني تاعها. دونك شباب، هاد او ام هادي عندها لي كوردوني تاعها فلاكس او اي او زد، عندها اللي هي زد، عندها فلاكس او اكس اللي هي هادي، فلاكس او اكس. إذا شباب غناخدو فيكتور بوزيسيون اللي هي او جي. إذا او جي كاين اللي كيحط البوان ام وكيدير او جي بحال بحال. إذا هنا كنت درت جي وهنا درت ام، داكشي ضربت عليها. دونك او جي تساوي اكس في اي بلس إيكغيك فوا جي بلس زد فوا ك، يعني إكس ضرب إي إيكغيك فوا جي أو زد فوا ك. إذا هادي هي فيكتور دو بوزيسيون شباب. واضح؟ في كل مرة يتشونجا إكس ولا يتشونجا إيكغيك ولا زد غادي تغير الموضع تاع هاد السوليد هذا، بمعنى هاد السوليد هذا غادي يغير لي كوردوني تاعو، الإحداثيات ديالو غادي يتغير، غيكون فشي قد. دونك ملي غيكون إكس يساوي صفر، إيكغيك صفر، زد صفر، أكيد راه الجسم منطبق مع الأصل المعلم. دابا بغينا نعرفو هاد او جي هادي شحال تساوي القيمة تاعها، يعني لا فالور تاع او جي، هاد المسافة من هنا حتى لهنا شحال تساوي، من او حتى للبوان جي شحال تساوي. دونك نديرو بحال هكذا، او جي تساوي غاسين جذر نتاع اكس او كاري بلس إيكغيك او كاري بلس زد او كاري. هذا يسمى المنظم أو منظم المتجه. إذا يسمى المنظم أو منظم المتجه أو متجهات الموضع. صافي شباب. إذا الوحدة تاعو كتكون بالمتر، إذا وحدتها هي المتر. إذا شباب غادي نديرو دابا تعبير متجهات الصورة في معلم ديكارتي اللي هي في جي، فيكتور فيتيس في جي.
دونك هاد في جي هادي شحال غتساوي؟ عندنا العلاقة التالية في جي تساوي لا ديريفي بارابور تي. لا ديريفي نتاعش المشتقة نتاع او جي، يعني كنشتق الفيكتور دو بوزيسيون متجهة المواضيع كنشتقها بالنسبة للزمن. إذا غادي نتبعو اش غادي نديرو من بعد. إذا كما تلاحظون عندنا فيكتور دو بوزيسيون او جي هي هادي اكس اي إيكغيك جي زد كا. دابا غادي نديرو فيكتور فيتيس. إذا غادي نمشي نعوض التعبير ديالها هنايا. دونك دي تاع او جي غنعوضها بالتعبير ديالها اللي هو اكس اي بلس إيكغيك جي بلس زد كا. وغادي ندير لا ديريفي. اشنو تعطينا هادي؟ إذا نديرو تتمة. إذا هنا في جي هي لا ديريفي نتاع إكس بارابور تي فوا إي بلس المشتقة تاع هذا في إي مشتقة تاع إيكغيك في جي مشتقة تاع زد فوا دي إيكغيك سور دي تي فوا جي بلس دي زد سور دي تي فوا كا. إذا هكذا درنا لا ديريفي درنا اشتقاق نتاع في جي. دونك هنايا في جي عندها لي كوردوني تاعها اشنو هما؟ هادي كاملة فهي في اكس اي، وهادي كاملة هي في إيكغيك فوا جي، وهادي قلنا هي في زد فوا كا. واضح؟ بمعنى أن هذا عطانا في اكس، هذا هو في إيكغيك، وهذا هو في زد. واضح؟ يعني هذا أن في اكس هي مشتقة اكس مرة واحدة. إذا غادي ندير هي اكس بوان. في الرياضيات كديرو بريم وفي الفيزياء نديرو بوان. اكس بوان فوا اي بلس إيكغيك بوان فوا جي بلس زد بوان فوا كا. إذا هادو اكس بري أون إيكغيك بوان زد بوان كيتسماو لي كوردوني أولا الإحداثيات نتاع متجهات الصورة. إحداثيات متجهات الصورة. إذا في إكس هي دي إكس بوان على دي تي اللي هي إكس بوان، و في إيكغيك هي إيكغيك بوان، و زد هي زد بوان. وهادو يتسماو إحداثيات متجهات الصورة اللي هي في جي. دابا غادي نشوفو متجهات التسارع فيكتور داكسيليراسيون. إذا درنا إحداثيات متجهات الصورة. دابا غنديرو إحداثيات متجهات التسارع، ولكن قبل ذلك نسينا ما درنا هنايا منظم هذه الصورة في جي. إذا نديرو هنايا منظم متجهات الصورة. دابا هاد في جي بغينا نعرفو شحال كتساوي. دابا هذا هو التعبير تاعها هو هذا شتوه. واضح؟ دابا حنا بغينا نعرفو في جي شحال تساوي القيمة تاعها. دونك غادي نديرو بحال هكا، وغادي نديرو جبر قاسم ديال اش؟ ديال في اكس او كاري بلس في إيكغيك او كاري بلس في زد او كاري. واضح؟ إذا هذا كيتسمى منظم متجهات الصورة. وحدتها في جي نعم هي المتر على الثانية. إذا مفهوم شباب؟ دابا غادي ندوزو لمتجهات التسارع اللي هو ان جي. إذا كما تعلمون عندنا ان جي هو ماذا؟ هو مشتقة في جي. إذا لاحظتوا معايا في الأول لقينا او جي، عندنا في جي مشتقة او جي، عندنا دابا ا جي مشتقة في جي. إذا وحدة كدير كل كدير كتشد او جي فيكتور دو بوزيسيون كتشتقها كتعطيك في جي، كتشد في جي كتشتقها كتعطيك التسارع. دابا اش غادي ندير؟ غادي نعوض ا جي تساوي دي سور دي تي، وغادي نرومبلاسي التعبير تاع في جي اللي هو هذا نعوضو هنا. دونك هو في اكس اي بلس في إيكغيك جي بلس في زد
فوا ك. إذا هنا غادي نديرو اشتقاق شباب، أ جي هو دي سور دي تي نتاع في إكس فوا إي بلوس في إكغيك لا ديريفي تاعو سور دي تي فوا جي بلوس لا ديريفي نتاع في زد فوا ك. إذا اشتقينا هذا هو فوا إي في إكغيك تاع المشتقة تاع بالنسبة للزمن فوا جي في زد لا ديريفي ديالها هنا بارابور تي فوا ك. إذا هنايا شنو غادي ندير؟ نفس الطريقة اللي اعتمدنا عليها. هاد لا ديريفي تاع في إكس اشنو تعطينا؟ تعطينا أ إكس فوا إي، وهادي زائد هذا حتى هو يعطينا أ إكغيك لاكسيلراسيون في إكغيك، يعني هذا هي التسارع في أ إكغيك فوا جي، وهذا حتى هو يعطينا أ زد فوا ك. إذا أ إكس أ إكغيك أ زد اش كيتسموا إحداثيات متجهات التسارع. إذا كما تلاحظون أ إكس فهي لا ديريفي تاع في إكس بالنسبة للزمن، أ إكغيك دي في إكغيك بالنسبة للزمن، أ زد دي في زد بالنسبة للزمن، هي في إكس بوان في إكغيك بوان في زد بوان. دونك هادي اشنا هي في إكس، هي إكس بوان وكتزيد لها بوان أخرى يعني إكس دو بوان المشتقة الثانية، وهادي إكغيك دو بوان، وهادي زد دو بوان. إذا هادو يتسموا إحداثيات متجهات التسارع أج، إحداثيات متجهات التسارع. دابا غادي نشوفو المنظم. إذا منظم متجهات التسارع هو هذا، جذر أ إكس أو كاري بلس أ إكغيك أو كاري بلس أ زد أو كاري. إذا هذه هي الطريقة باش كنديرو المنظم، ووحدته هي في النظام العالمي هي المتر على الثانية أو كاري، أو بيان متر فوا السكوند موان نوف. إذا التصحيح ديال التمرين عندنا السؤال الأول يحدد إحداثيات متجهات السرعة في جي، وحنا عندنا ديجا إكس دو تي كتساوي جوج تي في هذا المعلم المتعامد المنظم، دونك أو إكغيك دو تي هي 5 تي، زد دو تي هي 10. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نعلم أن عندنا في جي عندنا الإحداثيات ديالها هما هادو، عندها في إكس عندها في إكغيك عندها في زد. في إكس أشنا هي لا ديريفي في إكس هي دي دو إكس بارابور دي بارابور تي، هنا في إكغيك هي دي دو إكغيك بارابور تي، نفس الشيء بالنسبة لفي زد هي دي زد على دي تي. دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي لإكس، هاهي غندير لها المشتقة، دونك لا ديريفي ديال اش؟ ديال جوج تي، هنا مشتقة نتاع اش؟ نتاع 5 تي أو كاري، وهنايا مشتقة نتاع 10. دونك المشتقة تاع هذا شناهي؟ إذا في إكس في إكغيك في زد. إذا المشتقة تاع جوج تي بحال قلنا في الرياضيات جوج إكس، المشتقة تاعها هي جوج صافي. دونك المشتقة تاع هادي هي 2، المشتقة تاع هادي هي 5 تي أو كاري بحال قلنا 5 إكس أو كاري، يعني هي 10 إكس يعني 10 تي، وهادي المشتقة تاع 10 هي صفر. دونك هادو هما لي كوردوني تاع في إكس في إكغيك في زد، وهما طلبو منا حساب قيمة في جي عند اللحظة تي كتساوي 10 سكوند. إذا حنا عندنا في جي كنحسبو بهاد الطريقة هادي، المنظم نتاع في إكس أو كاري بلس في إكغيك أو كاري بلس في زد أو كاري. إذا اللي غيعطينا الشكل التالي: 2 بلس 2 زائد 10، منساوش نعوضو، إذا نديرو هنا 10 تي بلس 2 زائد 0 بلس 2، ونعوض تي ب10 سكوند. دونك شنو غتولي هادي؟ جوج سي 2 هي 4، 10 فيها 10 هي 100،
إذا 100 أس 2 زائد صفر. إذا هذه هي النتيجة ديالها. إذا النتيجة كالتالي هي 100 متر بار سكوند. إذا بهذا نكون قد جاوبنا على السؤال رقم 1. دابا ندوزو للسؤال رقم 2. السؤال رقم 2 هو طلبوا منا إيجاد إحداثيات متجهات التسارع. إذا حنا عندنا نعلم أن أجي يساوي دي في جي على دي تي، يعني أن لي كوردوني تاع أجي هما أ إكس أ إكغيك أ زد. أ إكس هي دي في إكس على دي تي، وهذا في إكغيك على دي تي المشتقة ديالها، و دي في زد على دي تي حتى هي لا ديريفي ديالها. دونك في إكس شباب هي جوج، هاهي في إكس هي جوج. إذا المشتقة تاع في إكس هي جوج المشتقة ديالها، دونك دي ديال جوج على دي تي مشتقة جوج هي صفر، وهنا المشتقة ديال 10 تي هي 10، وهنا المشتقة ديال صفر هي صفر. دونك أ جي المنظم نتاعها هو 10 أوكاري اللي هي 10 متر بار سكوند. علاش؟ لأن صفر وهذا مكاينينش. إذا بقات عندنا غير هادي اللي هي أ جي تساوي غاسين ديال أ إكغيك أوكاري. إذا هذا هو التمرين.